Alors, نكملوا التمرين وصلنا دابا في لا كيسيون نيميرو 5. Bien sûr, غنخلي لكم في الاخر PDF. La question numéro 5. Alors, révision. Très bien, stylé. La question numéro 5, elle représente le schéma équivalent du transformateur en court-circuit vu du secondaire. Avec le schéma qu'on a. Voilà, question 5. Schéma équivalent d'un transformateur vu du secondaire est la suivante. هاك هذا واحد التسميه اخرى كاين اللي كيسميها schéma de Thévenin. صافي دونك يكون عندي هنايا واحد الجينيراتور اللي كنسميه اي دو زيرو كومبلكس اولا اي دو في كومبلكس. المهم خاص يكون شي يكون كومبلكس. هنا كتكون عندي لاندكتونس وهنا كتكون عندي لا ريزيستونس وهنا فين كيكون عندي لا طونسيون اي دو نومينال بمعنى اخر هنا فين كنلصق لا شارج. عرفتين هنا بيان سور كيكون عندي اي دو نومينال هاد لا ريزيستونس راهي ار اس لا ريزيستونس ايكيفالونت غامني او سكوندير وهادي سي لا رياكتونس جي اكس اس قلبتهم عرفتين هادي سي لا ريزيستونس عاوتاني درت نفس الخطا دونك لاندكتونس الوغ هادي شناهي هادي هي جي اكس اس وهادي هي ار اس هادي سي لا رياكتونس équivalente ramenée au secondaire ou هذه c'est la résistance équivalente ramenée au secondaire وهذا الطونسيون هذا هو اللي كنسميوه دلتا اي 2 la chute de tension au secondaire عرفتين راه كاع شفنا دونك tension secondaire à vide courant secondaire nominal عرفتين وخص تعقل دائما بان اي دو نومينال راه هي اي دو 6 عرفتين كاين واحد العلاقه اخرى نعطيها لكم هنا عقلوا عليها ام راه ممكن تساوي لي عاوتاني اي ان سي سي على اي دو سي سي ولكن تيقول لك راه خدامين دون لابروكسيماسيون دو كاب الا ما قالش لك سميتها ابروكسيماسيون او يقول لك ترانسفورماتور بارفي عارفين الا قال لك ابروكسيماسيون دو كاب او لا ترانسفورماتور قال لك اون ترافاي دون لابروكسيماسيون دو كاب او كيقول لك ترانسفورماتور بارفي تي بي اوتوماتيكمون هاد العلاقه راه ممكن تستعملها ابار سا vous n'avez pas le droit de l'utiliser صافي ديال الشيما اما هاد لو شيما اللي قلنا كنسميوها اما كيسميوها شيما ايكيفالون دان ترانسفورماتور في دو سكوندير او كاين اللي كيسميها الشيما دو تيفلين كاينه واحد الشيما اخرى دايره بحال هكا ماشي اللي باغيين هما دابا هنايا هما راه تقريبا بحال هذيك كتسمى الشيما دان هذيك كتسمى الشيما ايكيفالون d'un transformateur ramené au secondaire. نفس العمليه عاوتاني هنا غيكون عندي اس هنا غتكون عندي اي دو زيرو وهنا غتكون عندي اي دو نومينال هنا غيكون عندي يو ان نومينال هنا غيكون عندي اي ان نومينال هنا غيكون عندي اي دو نومينال كومبلكس هنا غيكون عندي جي اكس اس هنا ار اس وهنا دلتا اي 2 صافي وهنا بيان سور الرابور ا فيد ام في عارفين وراه هاد العلاقه حتى هي شوف هاد العلاقه حتى هي تيكون بارفي ام في ايغالا اي دو زيرو على يو ان نومينال ايغالا اي ان نومينال على اي دو نومينال لي غروندور نومينو سي سون لي غروندور ريكوموندي بار لي كونستركتور ان 2 على ان 1 دونك ملي كنقول ان غروندور نومينال سي ان غروندور اللي هو ريكوموندي بار لو كونستركتور Les grandeurs nominaux, ce sont les grandeurs qu'on trouve généralement dans la plaque signalétique qui sont المميزات الاسميه تاع واحد الريسبتور. Les grandeurs nominaux هما les grandeurs المزيانين لواحد الريسبتور pour qu'il fonctionne sans échauffement excessif باش ما يدخل ما يوقع ليه والو خدام مزيان. صافي هما باش ما باغينش بيان سور هما هاد لو شيما ما باغينش هما هاد لو شيما باغي بيان سور لوطخ شيما صافي باغيين هاد الفوقانيه وقال لك من بعد تحسب لي حسب لي ار اس la résistance équivalente ramenée au secondaire وحسب لي اكس اس عندنا علاقه نيشان اللي كتخدم بهم ما كتعدوش راسك معاهم نهائيا هذا هو السؤال اللي بغاو هنا هما représenter le schéma équivalent des transformateurs en court-circuit vu du secondaire en court-circuit قال en court-circuit يعني مازال خاص يسدو من هنا en court-circuit دابا هادشي راه ماشي en court-circuit هاد لا كيسيون 5 دابا انا
هذه جينيرال. هذه لو شيما الكتريك دان ترانسفورماتور فاهمين، ولكن ماشي اي سي افيد وماشي اي سي اونكور سيركوي. فاهمين. دابا الا بغيت دابا نورمالمون راح نحيد لا كيسيون 5، ولكن مزيان ملي فهمنا. شوف ما شفتش هذيك ما شفتش هاد راه قال لك هنايا لو ترانسفورماتور اونكور سيركوي في دو سكوندير بغاها اونكور سيركوي بعد. دونك هادي بعد اش كتسمى اش درسنا دابا اش غيتسمى نسميهم هادو غنسميهم لي شيما ايكيفالون دان ترانسفورماتور. فاهمين جينيرال ما افيد ما اونكور سيركوي. شوف يعني قبل ما نجاوب على هاد لا كيسيون ار اس و اكس اس نجاوبوا على لا كيسيون ديالنا بعدا اللي كنقلبوا عليها. غنشد نفس الشيما الفوقانيه راه هي ما غتزادش حتى كثيره. لا كيسيون 5 نورمالمون غتكون هي هادي ريفيزيون. لا كيسيون 5 هي هادي بغينا الشيما électrique ولا schéma équivalent d'un transformateur vu du secondaire ولكن en court circuit. شكون دايره بحال هكا نفس الاخرى. غير هنا غنجيب واحد الخيط وجو كور سيركويت مون ترانسفورماتور كنكور سيركويتي بحيث هاد الطونسون شنو هو هذا راه هو اي دو سي سي كومبلكس اللي كيساوي بيان سور زيرو كومبلكس زيرو. هنا بيان سور كنلقى الجي اكس اس وهنا كنلقى ال اس وهذا غيولي شنو هو اي دو سي سي كومبلكس وهذه غتولي سميتها دلتا يو سي سي كومبلكس هي وهنا غتولي عندي اي دو زيرو. هنا غتبقى اي دو زيرو مكتغيرش. فاهمين. دونك هذه الفرق هو غتزيد واحد الخيط هنايا باش تكون سيركويتي السيستم ديالك. ابخي شنو قال لك عطيني ار اس وعطيني اكس اس. قال لك اون ديدوير لي فالور ديال ار اس و اكس اس كاركتيريزون لامبيدونس انترن. دونك انت ديجا عارف بان ار اس نورمالمون شوف هنا راه باغي تجبدهم من الشيما ديجا كنا جبدناهم من الشيما في الكود هذا باغي زعما تستعمل هذا لو شيما. الفكره اللي بغا يقول لنا بحال باغي ديمونطري عليهم من جاو ديمونطري على ار اس و اكس اس من جاو اجاو بيناتهم من هذا لو شيما. دونك انا عارف بان ار اس هي شناهي العلاقه ديالها باينه نكون حافظها هي شناهي هي الديمونطراسيون راه كاينه في الكود على اي دو سي سي او كاري ودير ابليكاسيون نيميريك. واش انا عندي اي دو سي سي ولا ما عنديش؟ نشوف واش عندي اي دو سي سي مع هاي عطينا لي هي 100 و بي ان سي سي هي 250. دونك هي 250 على 100 دونك هي 250 على 100 او كاري. فهمت. غتلقاوها بيان سور هي 0.025 اوم. و اكس اس حنا عارفين بانها هي شناهي هي زد اس لامبيدونس ايكيفالونت غامل سكوندير موان ار اس او كاري. ار اس هي عندك هي 0.025 مازال خاصك زد اس. شنو زد اس؟ زد اس عارفين هي رابور يو ان سي سي على اي دو سي سي. صافي نعوضو هادشي هنا يعطيك الراسين ديال شنو زد اس هي ام يو ان سي سي على اي دو سي سي او كاري موان ار اس او كاري. بلا ما نحسب زد اس بوحدها دخلنا ما نحسب حسبه وحده دونك ايكال. دونك غديروا لابليكاسيون نيميريك انت ديجا عندك ام شحال كتساوي عندك يو ان سي سي عندك ام هي 0.2 عندك يو ان سي سي جو كخوا واقيلا 40 فولت. عندك ال اس الا لقيتها هي 0.025 لقيتها 0.025 اوم و اي دو سي سي هي 100. دونك ملي غدير لابليكاسيون نيميريك غتلقى 0.075 اوم حيت حنا عارفين ديجا بان الوحده ديال اكس اس والوحده ديال ال اس هي الاوم. صافي حنا خرجنا سي قالك من بعد قال لك هنايا كيلكو سوا لي ريزولتا اوبتوني بريسيدامون يعني كيلكو سوا داكشي اللي غتلقى قبل بور لا سويت دو بروبليم اون بروندرا ار اس و اكس اس. يعني لقينا صافي قال لك كيلكو سوا لي ريزولتا اللي غيخرجوا في التمرين انت يعني لا كيسيون 6 ولا كيسيون 7 ار اس غتخدم ب 0.325 و اكس اس غتخدم ب 0.075 بمعنى اخر يعني ولو تخطا يعني الا خطاتي في لاكيس في الحساب ديال ار اس و اكس اس انا ما عرفتش كيفاش تخدمهم ما تقدرش تكمل التمرين او مثلا تقدر تجيبهم مثلا خطا تلقى لك داو بزاف في الامتحان الوطني. صافي تري بيان. صافي دونك دابا اش قال لك هنا قال لك لو ترانسفورماتور اليمونتي ها نكملوا هنا
قال لك هنايا لو ترانسفورماتور alimenté au primaire sous sa tension nominale. يعني قال لك حنا خدامين ب 1 نومينال. هادي قال لك حنا خدامين بالطونسيون نومينال دابا، يعني اون شارج. دابا هاد لي سيليندرو دابا كتسمى لي سي اون شارج. دابا غنجيب واحد لا شارج. قال لك 10 بيت 100، دونك ميكرو 10 بيت، دونك هادي هي ايدو نومينال. Au secondaire, avec un facteur de puissance égal à 0,9. Donc هذا هو كوسي. عارفين لا شارج اللي خدام، لا شارج اللي مركبينها للترانسفورماتور سي اون شارج اندكتيف، يعني ماشي بيرمون اندكتيف، يعني كاين لاندكتونس وكاين لا ريزيستانس. لا كيسيون 6 قال لك ديتيرميني لا طونسيون سيكوندير دو ترانسفورماتور، يعني كنقلبوا على ايدو نومينال شحال كتساوي. عارفين بيان سور غنخدم باش ندير لا كيسيون 6. كنعرف بان ايدو زيرو، هذه ابروكسيماسيون، هذه ايدو زيرو هي شناهي؟ هي ايدو نومينال بلس دلتا اي 2. نورمالمون العلاقه الصحيحه راهي هذه، ايدو زيرو ايكالا ايدو نومينال بلس دلتا اي 2 كلشي كومبلكس. نورمالمون ديالها صحيحه، هذه نورمالمون خطا. حنا درنا اون ابروكسيماسيون. صافي درنا واحد التبسيط، اعتبرنا واحد تيتا، اعتبرناها نيجليجابل الوغ هي ماشي نيجليجابل. صافي انا في هذا ليكزيست غنخدم لابروكسيماسيون، لانه نتوما غالبا كيطلبوا تخدموا لابروكسيماسيون. سينون ولكن غنلقى دابا نجبد ايدو نومينال. شحال كتساوي ايدو نومينال من هنا؟ حنا كنقلبوا عليها هنا. ايدو نومينال اللي كنقلبوا عليها هي ايدو زيرو ناقص دلتا اي 2. ايدو زيرو عندي ودلتا اي 2 غنحسبها. راه غنلقى دابا ايدو نومينال، ولكن غنلقى واحد ايدو نومينال مقبوله غيحسبوها لي صحيحه، ولكن ماشي اكزاكت 100%. الا بغيت تلقى داكشي اكزاكت خاصني ندير لا بروجيكسيون دو فرينيل. وعلى درتها في الكور باش تلقى. شوف تلقى درتها في الكور دير كيفاش دير لا بروجيكسيون دو فرينيل باش اما تلقى ايدو زيرو اما تلقى ايدو نومينال. هادشي درتو بيان سور في الكور. مي حنايا غنخدمو بلا بروكسيماسيون، بلا فورمول دابروكسيماسيون. ايدو زيرو عندي شحال كتساوي ايدو زيرو؟ ايدو زيرو عاطينا هي شحال كتساوي ايدو زيرو؟ هي 220. دونك هذه هي 220. بقى خاصني بقى خاصني دلتا اي 2. دلتا اي 2 يعني دلتا اي 2 هي لا شوت دو طونسيون او سيكوندير. هذه كتسمى نكتب لكم هنا لا شوت دو طونسيون او سيكوندير. لا شوت بحال هكا كتكتب. صافي اش كتساوي هذه بلا فورمولا بروشي؟ هي ار اس كوس في 2 بلس اكس اس سينوس في 2 كلشي فوا اي 2. عارفين شوف الا كتبت لك اي 2 راه بحال كتبت لك اي 2 نومينال. تري بيان. دابا انا خاصني كوس في فين كوس في هنا؟ عطينو ليا هذا راه كوس في 2 نورمالمون، حيت نورمالمون لا شارج فين كتكون لا شارج؟ لا شارج كتكون او سيكوندير، ما كتكونش في البريمير. بيان سور كنبرونشي البريمير ديال ديال مون ترانسفورماتور كيكون كونيكتي للريزو. صافي عندي دابا كلشي. دونك ابليكاسيون نيميريك ايكال شنو ار اس؟ لقينا هي 0.025. اصلا هو قال لك كمل بها فوا كوس في هو 0.9 زائد اكس اس لقينا هي 0.075 سينوس في 2 سينوس كوس موان 1. صافي كوس موان 1 ديال 0.9. هادشي كامل فوا اي 2. اي 2 شحال هي 100. غضرب الحساب غتلقى دلتا اي 2 ايكالا 5. كتكون صغيره هي 5.51 فولت. ودابا دير لابليكاسيون نيميريك. دونك اي 2 نومينال راه هي ايدو زيرو اللي هي 220 ناقص 5.51. دونك 220 ناقص 5.51 سميتو عطيتك شحال؟ عطيتك هي 214.49 فولت. صافي دابا هادشي اللي خرج لك هنايا راه بالفعل الا شديتي هاد لا ريلاسيون ودرتي لها لا بروجيكسيون فرينيل راه غتخرج لك واحد القيمه قريبه لهادي. تلقى مثلا 215 ولا 213 المهم قريبه لها. صافي وراه درتها بيان سور اللي بغى يشوفها راه درتها في سام. لا كيسيون لا ديرنيير كيسيون قال لك من بعد قال لك اون ديدوير لا بويسونس ديليفري او سيكوندير.
كيقلبوا على P2 هي la puissance au secondaire ou bien la puissance délivrée au secondaire. دابا عندي I2 عندي P2 شنو هي العلاقه ديالها؟ هي I2 فوا I2 فوا cos phi 2. شوف راه ملي كنكتب لك I2 راه بحال كتبت لك I2 نومينال، وملي كنكتب لك I2 راه بحال كتبت لك I2 نومينال، وملي كنكتب لك U1 راه بحال كتبت لك U1 نومينال. و U1 نومينال هذه الكا الوحيده اللي كاينه هي U1 0، ولكن هذه تخالف I2 0. I2 0 ماشي هي I2 نومينال، بيناتهم بيناتهم دلتا I2. هذه عندي وهذه عندي وهذه عندي، دونك I2 دونك هي 200، دونك هي 214.49 في I2 اللي هي 100 في كوس في 2 اللي هي 0.9. غتلقاها بالواز، غتلقى 19304.1 واط. هذه هي لا بويسونس او سكوندير ou bien la puissance délivrée au secondaire. Ça c'est clair. La dernière question, c'est la question numéro 7. Il nous demande quoi? La question numéro 7. Déterminer la puissance absorbée au primaire, et les calculs à P1, la puissance de la freine. Au préalable, calculer les pertes globales. Les pertes globales, jamais les pertes totales. Les pertes totales, les pertes joule, les pertes fer. إما كيسميهم les pertes globales, إما les pertes totales. وماشي هما لي بيرت كوليكتيف، كاين واحد لي بيرت اخرين كيتسموا لي بيرت كوليكتيف. هادوك سي اوتر شوز، هادشي غنشوفو في لي ماشين. متفقين؟ شوف لي بيرت كوليكتيف كيكونوا هما اللي كيساويو، هادشي غنشوفو من بعد، هما لي بيرت فير زائد لي بيرت ميكانيك. المهم شي حاجه فيها الغوطاسيون، هنا كنهضروا على اوميغا، اي حاجه فيها الغوطاسيون ترانسفورماتور ما كيدورش، ترانسفورماتور شي حاجه ستاتيك. قال لك هنا شنو قال لك حسب لي بي 1 هذا من بعد اون ديدوير لو فاكتور دو بويسونس او بريمير. قال لك لقى لي كوس في ولقى لي لو روندومون. هذا كيسيون سامبل. دونك حنا بغيتي بي 1 شناهي؟ لو ترانسفورماتور كتعطيه بي 1 كيضيعوا منه لي بيرت جول، كيضيعوا منه كون ابل لي بيرت فير، كتبقى لي بي 2. دونك بي 1 شناهي؟ هما هاد لي بيرت توتال، هادو هما لي بيرت توتال، هادو هما لي بيرت جلوبال، اما غنسميهم بيرت جلوبال اما بيرت توتال. دونك هما لي بيرت جول زائد لي بيرت فير زائد بي 2. هادي عندي وهادي عندي وهادي عندي. ابليكاسيون نيميريك غتلقى شحال؟ غتلقى هي 19634.1 واط. من بعد قالك عطيني اش؟ عطيني كوس في. كوس في سي سامبل. دونك كوس في او بريمير شنو هي كوس في؟ هي بي على اس، دونك هي بي 1 على اس 1 ياك؟ او لا نروح نحط ميثود ساهله كاع، شنو غنمشيو بهاد الشيء هنا كاع. بغيتي تا كوس في 1 شنو هي بي 1؟ حيت راه كيسيون اللي كيقلبوا عليها هما. راه شوف هادشي كنخدم بالكتاب. قال لك لو فاكتور دو بويسونس او بريمير، يعني كيقلبوا على كوس في 1. شنو هي بي 1؟ هي يو 1 في 1 كوس في 1. دونك شنو هي كوس في 1؟ كوس في 1 هي بي 1 على يو 1 اي 1. يو 1 عندي و بي 1 يلاه حسبتها، خاصني اي 1 غنجبدها من ام شنو هي اي 1 على اي 2 صافي. دونك اي 1 شنو هي ام اي 2. دونك دابا كوسينوس في 1 هو بي 1 على يو 1 اللي ديجا عندي اللي هي يو 1 نومينال اي 2 اللي هي ام اي 2، وندير الكالكول ديالي. ما دي محسبتهاش بيان سور، حسبوها نتوما بوحدكم. دو روندومون دابا شنو راه بانت لي انا هي بي 2 على بي 1. بي 2 عندي و بي 1 عندي، غيخرج لكم هو على ما حسبتش فيريفيو بيان سور لي كالكول، غيخرج لكم هو 98، لانه انت ديجا عندك بي 2 شحال كتساوي 19634، لا 19304.1، وهذه غتخرج لك هي 19634 خارج يخرج لك 98%. دونك روندومون مزيان، هذا سي ان روندومون كبير. علاش هاد لو روندومون كبير؟ علاش؟ حيت الروندومون كيكون ماكسيمال عقل. شوف لو روندومون ماكس هو لو روندومون ملي كيكونوا لي بيرت جول كيساويو لي بيرت فير،
وفي هاد ليكزيرسيس راه قراب، هادي 250 وهادي 80 مبعادش بزاف، عارفين تقريبا متساوي، عارفين واضح العمليه. اساس لو روندومون خرج لنا كبير، ولكن كون كانت وحده مثلا كتساوي 1000 وحده كتساوي 300 ولا وحده كتساوي 80، هاد الروندومون غير يفا شوتي غيطيح بزاف. حاجه اخرى عاوتاني اللي خلات الروندومون يكون مزيان هو ان لي زيليمون، وان دلتا اي 2 صغيره عاوتاني. شوف دلتا اي 2 خرجت لي شحال، لا شوت دو طونسيون خرجت لي 5.51 فولت، لا صغيره هادي. عاوتاني كيخلي لو روندومون يكبر. دونك لو روندومون كيكبر الا كانت لا شوت دو طونسيون صغيره، وإلا كانوا لي بيرت جول كيساويو لي بيرت فير. Pour moi, faire l'exercice 20 minutes 20 minutes donc درنا فيه 40 minutes. دونك هذا اكزرسيس مزيان. ملي كنجيب التمارين كنجيبهم بيان سور من هذا الكتاب اللي انا ديجا عطيته لكم. هذا الكتاب راه عندكم، هذا هو اللي كنخدم به، 361 باج.